عافينا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قدرت وقضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. إلهنا إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، وانصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من ظلمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وأحزاننا وسارقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن عين لا تدمع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن دعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة، نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار، اللهم إنا على النار لا نقوى، اللهم إنا نعوذ بك من لظى، نعوذ بك من لظى، نعوذ بك من نار تلظى لا يصلاها إلا الأشقى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من لا تراه في الدنيا العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصف ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث، يا من لا تختلف عليه اللغات ولا تشتبه عليه الأصوات. إلهنا أنت الذي سجد لك سواد الليل وضوء النهار والفلك الدوار والبحر الزخار. إلهنا إلهنا نحن عبادك لم نركع لغيرك ولن نركع
نركع لغيرك، لم نسجد لغيرك، ولن نسجد لغيرك. هذه أيدينا رفعت لك وحدك، لم ترفع لغيرك، ولن ترفع لغيرك. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محروما من الذرية إلا ذرية صالحة رزقته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المرابطين في الجنوب وفي كل مكان. اللهم احفظنا في بلادنا بلاد الحرمين الشريفين. اللهم وفق ولي أمرنا ونائبيه لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.